السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم بحلقة جديدة ننساوي مخلل الخيار. فهلا عنا الصيفية وموسم الخيار، اللهم صل على النبي. وهي عنا الخيارات عم بيطلعوا شايفينهم ما أحلاهم. هلا بدنا نقطفهم ونساوي مخلل الخيار، سهل ولذيذ وسريع وبيقرمش، بدكم تدعونا عليه. هي خيارة هون، وهي هون خيارات كمان، اللهم صل على النبي. ايه موسم خيار، وهي وحدة هون كمان. فهلا الخيارات هدول بعد ما قسمناهم حطيناهم بمي مالحة، حطيناهم بالبراد بعد ما غطيناهم شي حوالي 10 ساعات 12 ساعة أو أكثر إذا بدكم، يعني شي مثلا يوم كامل حتى يغبوا من الملح والمي. عرفت شلون؟ ويصيروا بيقرقشوا وقت ناكلهم، يصيروا طيبين كتير. عم نعقم الأطرميزات والأغطية بمي مغلية والملقط كمان. حطيناهم الخيارات أطرميز معقم. هلا هاي المي اللي فيها ملح بدنا نسخنها ونغليها. هلا عم تغلي المي، بحط لها هاي كاستين مي، هلا بحط لها كاسة خل. هذا الخل انا سويته البيت من حامض التفاح. وهلا مو كاستين مي، كل كاسة مي بدي احط لها 3 معالق سكر كبار. فهلا هدول 6 معالق سكر كبار بنخلطهم نغليهم بعدين بنحطهم بالقطرميز تبع الخيار. بدكم تحطوا توم كمان بصير، بدكم تحطوا مثلا فليفلة حمراء كمان بصير مشان تلونوه مثلا، شو ما بدكم بصير، انتو فصلوا على ذوقكم. اهم شي هو السكر، الخل والملح. حطينا الميات سخنين، سكرناه بإحكام، حطيناه مع بقية المخللات هلا على جنب. بنرجع لكم بعد اسبوع. هلا بعد 7 ايام تحت الغطاء، سمعتوا الطقة. هلا هدول تقدروا تحطوا على الوش هلا زيت مشان ما يعفن، ورأسا بتحطوه بالبراد. شايفين شلون عم يقرمشوا قرمشة؟ انتبهوا انه ما تكون نظيفة. شايفين مقرمشين قرمشة. ان شاء الله يعجبوكم، ادعوا لنا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعوا اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب.